السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. معانا فيديو تحفة هنا النهاردة بقى. معانا وصفة حلوة وسريعة وسهلة التحضير. لو معاكي حبة من دقيق البسبوسة أو دقيق السميد تقدري تعملي الوصفة الجميلة التحفة دي. ما تفوتيش الفرصة عليكي، جربيها لأنها هتعجبك جدا وهتعجب كل اللي هياكل من الوصفة دي إن شاء الله. لو شفت الفيديو للآخر وقمت عملت الوصفة كله هينبهر بيها، وطعم جديد وحكاية جدا. معانا هنا بقى سميد بسبوسة والطبقات الجميلة اللي انتوا شايفينها دي. طعم خرافة، بيدوب في البق دوب. طعم مختلف جدا عن البسبوسة العادية، عن اي بسبوسة انتي عملتيها. طعم تحفة جدا بجد. مكوناته سهلة، مكونات بسيطة، مكونات كلها موجودة في البيت، مش هتشتري اي حاجة من بره، كل حاجة موجودة قدامك وسهلة وسريعة التحضير وشكل جديد وطعم جديد، وطبعا شكل وريحة وطعم، وهتشوفي بنفسك لما تجربي الوصفة. يلا نسمي ونصلي على النبي عليه الصلاة والسلام ونخش نشوف عملنا الفيديو التحفة ده ازاي. معانا كيس من السميد البسبوسة، معانا نص كوب من السمنة الزبدة الفلاحي اللي احنا مسيحينها، بس مش مسيحة دوبك، بس فكنها على النار. معلقة من البيكنج باودر حطيناها على كيس سميد البسبوسة. قلبنا المواد الجافة. هننزل نص كوباية السمنة، هتقلبيها لحد ما تبقى زي حباية الرمل، مبلولة كده زي حباية الرمل اللي مبلولة بالمية. حتى انك تدعكي في السمنة مع السميد لحد ما تدي القوام اللي انت شايفاه ده. يلا قومي هاتي كيس بسبوسة، طبع الخطوات معايا، وقومي اعملي احلى وصفة ان شاء الله هتعجبكم وتعجب كل اللي هياكل منها. ما تنسيش اللايك والشير للفيديو، واللي اول مرة يشوفنا يا ريت ينورنا باشتراكه في القناة علشان نتشرف بيه ويفيد كل الناس بأي حاجة احنا بنعملها. ايه دوت؟ دي زبادي. الزبادي دوت احنا عاملينه في البيت على ايدينا، زبادي صحي، وفي طريقة وفي فيديو معمول للزبادي البلدي. ممكن تخشي الفيديو وتشوف طريقة الزبادي معمولة ازاي. كل حاجة بنوفرها لكم، كل حاجة بتبقى ممتازة. يبقى حطينا ايه؟ كيس سميد من البسبوسة، حطينا عليه نص كوب من السمنة الزبدة الفلاحي السايحة، عليهم نص معلقة من البيكنج باودر. قلبنا المواد الجافة، نزلنا السمنة خليناها زي حباية الرمل، نزلنا عليهم كوب من الزبادي. قلبت ده، مفيش ابسط من كده. هتنزلي في الصينيه بتاعتك، هتسويها بحبه من الميه لحد ما تدي الشكل المظبوط. هتدخليها الفرن. تدخليها الفرن على كام؟ على 170 درجه. اول ما تشم ريحه البسبوسه بتاعتك تهدي، لما تلاقي الحواف بتاعتها كده احمرت تعرفي ان هي استوت خلاص، تديها وش شوايه وتشيليها. طبعا تكوني مجهزه الشربات، لازم الشربات يبقى سخن والبسبوسه طالعه من الفرن. احلى بسبوسه تاكليها في حياتك، سهله وسريعه ومفيش ابسط من كده. معانا كوب من السكر، قدوا كوبايه ونص من الميه، يعني دي كوبايه من السكر عليها كوبايه ونص بنفس المعيار بتاع السكر. معلقه من عسل الجلوكوز، ده نص كوبايه الميه التانية. هنسيبهم ياخدوا يدوا كده مع بعض لحد ما يغلوا بس يتقلوا لا. بعد ما ننزل الشربات وهو سخن، معانا معلقه من السمنه الزبده الفلاحي، كيس من الفانيليا. هتقلبي ده كله وتنزلي عليه والبسبوسه سخنه، علشان البسبوسه تشرب كده مع الشربات بتاعنا مع نكهه السمنه الزبده الفلاحي. تاكلي احلى بسبوسه في حياتك. احنا لسه ما خلصناش الوصفه. تابع معايا الفيديو للاخر. الوصفه فيها تكات كتير وفيها حاجات حلوه هتعجبك قوي وهتعجب الاطفال وهتعجب كل اللي هياكلوا من البسبوسه التحفه دي. مكوناتها سهله، مكوناتها بسيطه، خطوه واحده عملتيها. سيبناها لما بردت تماما، هنقلبها في صينيه تانية علشان نكمل بقيه الوصفه بتاعتنا. يلا اللي لسه ما عملش لايك للفيديو يعمل لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس وكل الناس تستفيد. بصي الجمال، بصي السوا بتاعتها. طبعا انت شايفه اللون. انا قلبتها تاني. معانا 3 كوبايات من الحليب، عليهم 4 معالق من النشا، عليهم معلقه من السحلب. عندك سحلب، عندك بودره كريم شانتيه، تحطي معلقه لا ده لا ده. كان عندي سحلب حطيت، بيعزز طعم الكريمه جدا وبيخليها طعمها تحفه.
عندك معلقتين من القشطه وهي داخله على السوا بتحطيهم، معلقتين من وش اللبن تحطيهم. طبعا انا ما كانش عندي لا قشطه ولا وش اللبن، فانا حطيت لها سمنه زبده فلاحي بقى بعد ما خلصت الوصفه، والقوام بتاعها بقى مظبوط. طبعا القوام بتاعها بيبقى لا تقيل ولا خفيف. حطينا قطعه من السمنه الزبده الفلاحي، هننزل بالخليط ده هو سخن على وش البسبوسه التحفه بتاعتنا دي. قوام كريمي، طعم خرافه، ريحه كانت موديه لاخر الدنيا. جربي الوصفه بنفس المكونات بتاعتها هتلاقيها تحفه جدا. السكر هنا 3 معالق سكر او 4 معالق سكر. طبعا البسبوسه مسكره فالكريمه بتكون مظبوطه في السكر بتاعها، ما بتكونش عاليه قوي. تنزليها كده وتسويها لحد ما تاخد الطبقه شكل البسبوسه بتاعتنا. خلصنا الوصفه لحد كده؟ لا لسه معانا كماله الوصفه. طبعا بس الفيديو الاخر ما تقطعيش منه حاجه علشان تستفيدي وتفيدي غيرك. ده البسكوت التحفه اللي احنا كنا عاملينه مع بعض، الهش تحفه، طعمه تحفه. اللي ما شافش وصفه البسكوت دي يرجع ويشوف البسكوت. اللي ما بيعرفش يعمل بسكوت اول مره هتشوفي طريقه البسكوت مع كوكي هتعمليه من اول مره. هرسنا حبه من البسكوت كده وحطيناهم على وش الكريم، كريمه مع بسبوسه مع بسكوت مع بصي طعم خرافه جدا. جربيها وان شاء الله الوصفه هتعجبك. دي حبه بقى من جيلي التزيين حطيناه كده على الوش. المقطع انقطع بس وانا بلف معاكم، فحبيت اكمل لفه الجيلي معاكم كده علشان تشوفوا الوصفه للاخر. ايه رايكم بقى في البسبوسه التحفه بتاعتنا؟ طبعا هتدخليها في التلاجة لحد ما الكريمه تبرد وتاخد وتدي مع بعضها كده. عايزه تاكلي بسبوسه ما تاكليهاش ساعه ما تعمليها، تبرديها وتحطها في التلاجة تاكلي احلى طعم بسبوسه. طبعا البسبوسه معموله بشكل مختلف، بطعم مختلف، نكهه مختلفه. جربوا الوصفه ان شاء الله الوصفه هتعجبكم. متنسوش تكتبوا لي في التعليقات الوصفه ايه رايكم فيها، طعم وشكل. والله جربوا الوصفه كده، واللي يجربها وتنجح معاه ان شاء الله هتنجح معاكم من اول مره. وخلي بالك البسبوسه هنا مش ناشفه ولا معجنه، البسبوسه دايبه دوب جدا وهشه كمان زي ما انتي شايفه البسبوسه معاكي اهو. في ناس بتقولك ما تحطيش بيكنج باودر للبسبوسه، لا انا حاطه بيكنج باودر والبسبوسه هشه، البسبوسه طريه، البسبوسه ناعمه جدا. بص القوام بتاعها عامل ازاي، طعم خرافه وريحه كانت موديه لاخر الدنيا. عايزه تاكلي بسبوسه اعمليها بالسمنه البلدي الفلاحي هتشوفي شكل البسبوسه. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، البسبوسه الطبقات بالكريمه. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.